السلام عليكم. دابا غنشوفوا ليكزيرسيس دابليكاسيون من بعد ما شفنا الكور في لا فيديو نيميرو 1 اللي باش اللي ما شافش لا فيديو يحاول يمشي يشوف لا فيديو ويفهم بعدا لي ديفينيسيون ولي نوسيون اللي عندنا باش غنخدموا. دونك غنحاولوا نشوفوا ليكزيرسيس دابليكاسيون نيميرو 1. ليكزيرسيس نيميرو 1 شنو تيقول لك؟ تيقول لك اسيدي لا فيغور ريبريزونتي لا بروباغاسيون دون بيرتورباسيون لو لون دون كورد. يعني هاد الفيغور هذا تيمثل لنا واحد الانتشار ديال التشويه على طول واحد الحبل مزيان. وعندنا واحد لو بوين ام هنا وعندنا لو بوين ام بريم هنا، عندنا هاد الشكل هنا في لانستون تي، عندنا عاوتاني الشكل ولا كيفاش تكون لا بيرتورباسيون ديال لا كورد في لانستون تي بلس طو مزيان. دونك غنشوفوا ليكزيرسيس كيسيون نيميرو 1. كيل كو ريبريزونت لا دوري طو، هو هذا السؤال الاول. يعني شنو تتعني لينا هاد الطو هادي؟ Consigne numéro 2, on note dès la distance séparant les points M et M', quel paramètre faut-il connaître en plus de taux pour pouvoir calculer D. هنايا شنو عندنا؟ قالك quelle relation faut-il alors appliquer. بمعنى شنو تيقول لنا في هذا السؤال هذا؟ قالك عندنا واحد لا ديستانس اللي هي من هنا لهنا entre M et M'، سميناها دي. قال لك شنو هو quel paramètre faut-il connaître، شنو هو البارامتر، يعني شنو هو واحد البارامتر اللي خصنا نعرفو باش نحسبو دي. اوكي مزيان. صراحه بارامتر بالعربيه مشات ليا. دونك غنشوفو لا ريبونس ديال كيسيون نيميرو 1. دونك ريبونس شنو تيعني لينا طو؟ طو راه شفناه في الديفينيسيون في الحصه اللي فات. طو شنو تيعني؟ طو هو شنو ريبريزونت كوا؟ شنو تي ريبريزونتي؟ ريبريزونت لو اش لو retard temporel. شنو بعنينا بتمبوريل؟ لحقاش طو تيكون اون سكوند مزيان. لو روتار تيكون اون سكوند. شنو هو؟ الا جينا لاحظنا هنا في الفيغور ديالنا قلنا لانستون تي، في لانستون تي كان هنا شو لو بوين ام فين كاينه لا بيرتورباسيون ولا لا ديفورماسيون ديال هاد لاكورد هنايا في لو بوين ا لانستون تي. شوف لانستون تي بلس طو، بمعنى نعطيك مثال. هنايا مثلا هنايا اسيدي كانت النقطه هنا في تي تيغالا 1 سكوند مزيان. فاش وصلت لهنا هذه هي تي 1 سكوند بلس داك طو مثلا هنا 2 سكوند بلس طو تيساوي 2 سكوند. يعني طو في هذه الحاله تيساوي لنا 2 سكوند موان 1، يعني طو هو 1 سكوند. يعني هذا الطو هذا سي لو طون ليي بار لو طون اللي هو داكشي باش قلنا تومبوريل. واضحه مزيان. حاجه واحده اخرى كيسيون نيميرو 2 قالك اون نوت دي لا ديستانس. دابا شنو هو البارامتر؟ شنو هو البارامتر اللي بغينا نعرفو باش نقدروا نكالكوليو لا ديستانس دي؟ شنو تنعرفو حنايا؟ فواحد البروباغاسيون صافي، ولا في واحد الديبلاسمون سيدي ديال واحد الطوموبيل، واحد السيد مشى من لو بوين ا فيغ لو بوين بي مزيان. هاد من لو بوين ا فيغ لو بوين بي شنو كاين؟ عندنا لا ديستونس المسافه اللي قطعها ما بين النقطه ا والنقطه بي مزيان. شنو اخر؟ المده الزمنيه اللي قطعها مزيان. شنو اخر باش يقطع هادشي؟ بواحد السرعه بيان سور، خصو واحد السرعه باش مشى لينا من النقطه ا للنقطه بي. لا ميم شوز هنايا عندنا لا بيرتورباسيون لا سورس هنايا مشات لينا من هنا من هاد لو بوين لهاد لو بوين، يعني من ام لام بريم مزيان. شنو قلنا؟ كاينه ديستونس ما بين ام و ام بريم، كاينه واحد لا ديستونس. اون بليس دو سا شنو عندنا اخر؟ عندنا لو طون اللي هو طو، البارامتر اللي تيتسمى لو روتار تومبوريل ولا لا ديستونس ما بين لو بوين ام و لو بوين ام بريم. بلوتو لو طون يعني المده الزمنيه اللي قطعها من انطلاقا من النقطه ام لام بريم. هذه راه ام بريم هنايا مزيان. دونك سي لو طون. شنو بقى لينا؟ لا فيتاس دو بروباغاسيون، يعني لو بارامتر
paramètre, c'est quoi? C'est la vitesse de propagation. La vitesse de propagation. مزيان. هاد la vitesse de propagation تنسميوها بعدا la vitesse notation. هاد notation هادي notation. هاد la vitesse هادي تنقدروا نسميوها تيقولوها بارفوا تنقولها سيلاريتي. la célérité. La célérité. هنا قسم أقسم. La célérité. مزيان. دونك عندنا لا فورمول قالك quelle relation faut-il alors appliquer يعني شنو هي العلاقه اللي غنابليكيو سهله. شفنا في الكور بلي لا فيتيس ولا لا سيلاريتي ايغال في عندنا لا كورد. كانوا عندنا جوج ديال لي فورمول. عندنا الفورمول جينيرال هي في تساوي لنا دي سور تي ولا دلتا تي. مزيان. ودلتا تي في هذه الحاله هذه هنا شوفوا على لانستون تي عندنا تي ياك. الا جينا ندير ابليكيو دلتا تي هي لو طون فاش غتوصل يعني ديال لا دوزيام بوين ناقص لو طون ديال البروميي بوين. يعني هنا قلنا ان انستون تي ام كاينه هنا ان انستون تي بلس طو. يعني الا جيت نحسب دلتا تي شنو غندير؟ دلتا تي ايغالا ا تي بلس طو موان تي. دونك غنسامبليفيي باغ تي مع تي غتولي هي دلتا تي هي طو. دونك الفورمول الوغ هادي شنو غتولي لينا؟ هادي غتولي لنا بلي في تساوي لنا دي سور طو. مزيان. هادي كوم فورمول جينيرال صافي. كاينه واحد الحاجه اللي كنا دوينا عليها في الكور بالنسبه لاكورد. الا لاحظنا دابا هنايا الا جينا مثلا وقالنا ابليكاسيون نيميريك باغ اكزومبل هنا ما عندناش لابليكاسيون نيميريك ولكن مثلا الا قالوا لنا ابليكاسيون نيميريك شنو خصنا نديرو؟ ناخذ واحد الورقه هنا. دونك عندنا لابليكاسيون نيميريك مثلا غنشوفوا على حسب لي دوني اللي عندنا لحقاش عندنا جوج ديال لي فورمول. قلنا الفورمول جينيرال في هذه الحاله اللي هو في تساوي لنا دي سور طو. ولكن عندنا واحد الفورمول واحد اخر فاش تنكونوا تندويو على لاكورد اللي لي معاياش مع راه قلنا مع مي هي لا ماس لونغويتيدينال. دونك بارفوا لا فيتاس في شنو تتساوي لينا؟ غاسين ديال اف سور مي. وهذا دوينا عليه سي طونسيون. اوكي هذه هي لا دوزيام فورمول. ولكن دابا هنايا واش غنستعمل هذه ولا غنستعمل هذه؟ خصني باش غنعرف لي دوني اللي عندي في ليكزارسيس. بحال دابا هنا الا جا عطاني دي وعطاني طو صافي غنابليكي هذه. ولكن الا كان عاطيني اف على مي ولا في لي دوني بارفوا راه شنو قلنا مي؟ قلنا لا ماس لونغويتيدينال لحقاش مي ايغال ا ام سور ال. الا شفتو في لي دوني عطاني لا ماس ديال لاكورد وعطاني لا لونغور ديال لاكورد شحال الطول ديال لاكورد غنستعمل هاد الفورمول هادي وراه غيكون عندي اف ضروري. الا كانوا عندي هاد لي دوني هادي باش غنحسب لا فيتاس غنستعمل هادي. ولكن الا كانت عندي غير لا ديستونس و لو طون لو روتار ولا طو ولا لو روتار طومبوريل تنستعملها ولا تيعطيني لانستون تي 1 عطيني لانستون تي 2. مزيان. دونك هادو هما لي زاستيس اللي كاينين هنا pour travailler sur un exercice qui contient l'exemple de la corde. مزيان. دونك غندوزو لا دوزيام exercice d'application. Deuxième exercice d'application. غنشوفو لا دوزيام exercice. قالك exercice numéro 2. Une perturbation se propage de gauche à droite le long d'une ressort aspire non jointive. On observe l'état du ressort à 3 dates. T0 est égal à 0 secondes, T1 est égal à 1 seconde et T2 est égal à 3,2 secondes. بمعنى واحد perturbation ديال le ressort à gauche à droite يعني من اليسار
اليمين. مزيان. قال لك او aspernant jonctif on observe l'état du ressort à 3 dates. بمعنى تيشوفوا تنلاحظوا هاد البروباغاسيون ديال هاد لو ريسور ديال البيرتورباسيون ديال هاد لو ريسور à 3 instants à t égale à 0 اللي هو هنا t égale à 0 t égale à 0 هنا t égale à 1 seconde وهنا t est égal à t2 اللي هي 3,2 secondes. مزيان. أول حاجة قالك donner la définition d'une onde mécanique progressive. Deuxième question, déterminer la célérité. هي اللي دوينا عليها في l'exemple قبيله. La célérité هي la vitesse. Ça va V de perturbation en mètres par seconde. اللي هو في المتر fois seconde moins 1. Troisième question, quelle est la durée delta T de la déformation. يعني شنو هي الديفورماسيون دلتا تي ديالها ودلتا تي راه تقريبا هي طو. دونك cette déformation est-il longitudinale ou transversale justifiée. يعني هاد الديفورماسيون هادي واش longitudinale ولا transversale. Déterminer le retard taux du point B par rapport au point A. مزيان. يعني قال لك حدد داك لو روتار ما بين لو بوين بي و لو بوين ا. دونك ديفينيسيون. اول حاجه نجاوبوا على السؤال. باش نبقاو نرجعوا دائما نحاولوا نخدموا هكذا. باش نرجعوا دائما ليكزارسيس ديالنا يبقى معنا. دونك اول حاجه قلنا غنديروا لا ديفينيسيون ديال اوند ميكانيك. شنو هي لا ديفينيسيون دون اوند ميكانيك؟ ان اوند ميكانيك بروغريسيف شنو هي سي une age perturbation malade de perturbation qui se propage sans transport. Sans transport de matière dans un milieu matériel. Dans un milieu matériel. Donc, la définition, c'est une perturbation qui propage sans transport de matière dans un milieu matériel. Mezien. La deuxième question. Déterminer la célérité V de perturbation en mètres secondes moins 1. Mezien. On a la définition de la célérité, il y a la définition de la vitesse d'une manière générale. Ça va? On a maintenant des conditions. Ça va? لحقاش فاش قالوا لنا نون جونكتيف سبير نون جونكتيف يعني بحال ما تكونش عنده لا ماس ديالو. المهم ما تيكونوش عنده دي كونديسيون اللي غنقدروا نخدموا بهم لحقاش دائما الغوسور سون ماس ديالو نيجليجابل. Donc la deuxième question, déterminer la vitesse ou la célérité. On a la relation. Ça va? On a d'après la définition. De la célérité. On a شنو عندنا V égal à D sur delta T بكل بساطة. شنو قلنا دلتا تي؟
افيك دلتا تي هي تي 2 موان تي 1، يعني تي 2 في اللحظة الثانية موان تي 1 اللحظة الأولى بكل بساطة. صافي. دونك دابا هنا شنو خصنا نشوفو لي دوني، نشوفو دي ونشوفو دلتا تي. هنايا في لا فيغور راه عطينا من هنا لهنا، عطينا واحد لا ديستونس اللي هي ليشيل ديالها 1 سنتيمتر من هنا لهنا. صافي. دونك غناخدو البوان ونشوفو شنو عندنا. غناخدو جوج ديال لي بوان ونشوفو شنو عندنا، لحقاش دابا هنايا نورمالمون ناخدو لا ديستونس من هنا لهنا. صافي. من هنا لهنا هاد لو بوان، ولا ناخدو من هنا، منين غناخدو من هنا لهنايا. صافي. غناخدو من هنا هاد لو بوان هادي حتى الاخر ديال لو بوان هادي، لحقاش هادي هي دي. لحقاش نعطيكم مثال، لحقاش نورمالمون نزيدو نوضحو هادي باش تبان لينا. لحقاش لو غوسور مثلا هنا هاد النقطة هادي غيدحها ديفورماسيون ولا لا بيرتورباسيون، غتزير مثلا غنجبد غيتجبد لو غوسور. فاش غيتجبد لو غوسور غيدوز لا بيرتورباسيون، هادي هي لو بوان ام. صافي. هاد لو بوان ام غتجمع غتزير لو بوان ام دابا هنا انستون تي فاش دحال لا بيرتورباسيون انستون تي 1 غترجع كيف ما كانت، يعني ما تضغطش، غترجع كبيره. بحال نعطي المثال ديال لاكورد غيكون واضح اكثر. واحد لو بوان هنا، هادي هي لو بوان ام، هنا تي تيكال زيرو. صافي. في تي فاش غيدحى فيها لا بيرتورباسيون غطلع لو بوان ام، هادشي هنا لو بوان ام. صافي. من بعد هنا تي 1 هنا تي 2 لو بوان ام غترجع لبلاصتها حيت فات هذاك الاهتزاز. صافي. هنا لو بوان تي زيرو ام واقفه، هنا ام انستون تي فاش دحال ليها البيرتورباسيون، هنا انستون تي 2 غترجع لو بوان ام لبلاصتها فاش دحال ليها الاهتزاز. نفس القضيه ديال الغوسور، فاش تنجبدو تنعاود نطلقو تضغط تيعاود يرجع كيف ما كان لو غوسور، خص يرجع لو بوان ديالو. دونك حنايا ناخدو واحد لا ديستونس فاش تيدحى الفينومين. هنا دابا هنا عندنا الفينومين وعندنا الفينومين، غنشوفو في النقطه فاش تيسالي الفينومين ولا من البدايه ديالو، اما من هنا لهنا اما من هنا لهنا. اما من بعد فاش غندويو على لي زوند بيريوديك تما تنوليو هذا تيتسمى بيريود. دونك غناخدو من هنا لهنا حتى لهنا لهنا، غنحسبو 1 2 3 4 5 6 7 8 9، نقولو 9 من هنا لهنايا، من دي لهنا عندنا 9 سنتيمتر. دونك دي غناخدوها حنا في هاد الحالة، دي ايكالا 9 سنتيمتر، و دلتا تي هي تي 2 موان تي 1. شنو هي تي 2؟ تي 2 هي 3.2 سكوند، و تي 1 هي 1 سكوند. دونك 3.2 moins 1 égale à 2.2 secondes. دابا حنا باش بغينا لا فيتاس بمتر في السكوند موان 1 غنحولو دي للمتر. دونك غتساوي لنا 9 فوا 10 على بيسونس موان 2. صافي. 1 متر égale à 10 à la puissance 2 centimètres, ou 1 centimètre égale à 10 moins 2 mètres. Sur 2,2 secondes. On dirait application numérique. شحال غتعطينا 9 fois 10 à la puissance moins 2. نديرو 9 fois 10 à la puissance
moins 2 sur 2,2. Donc, c'est-à-dire, c'est 4 fois 10 à la puissance moins 2 mètres par seconde. Ok? Bien. Ça va, c'est V. Encadré là. Relation bien. Résultat bien, en général. Je vous question numéro 3. Quelle est la durée delta T' de la déformation? Quelle est la durée delta T' de la déformation? Donc, شنو عندنا حنايا؟ لا تنقلبوا دابا على لا durée دلتا T'. يعني تنقلبوا على T'. دلتا T'. مزيان. دونك شنو تنعرفوا بكل بساطة الغولاسيون اللي خدمنا عندنا on a V égale شنو D la longueur D sur delta T. Donc حنايا خصنا واحد la longueur D ou delta T', c'est-à-dire delta T' est égal à شنو à D sur V. V لقيناها مزيان. دابا غنشوفو لا longueur. واضح غنشوفو لا longueur. Donc حنايا عندنا delta T' de la déformation est donné par la relation delta T' est égal à D sur V. Avec des L, c'est la longueur de perturbation. Ça va, منين غنجبدو هاد la longueur de perturbation ضروري في الشيما. شنو هي داك لا ديستانس دو بيرتورباسيون؟ يعني داك التشوه شحال تيدوم لينا داك التشوه ديال لو غوسور. الا شفتو هنايا التشوه ديال لو غوسور ها هو من هنا لهنا. من هنا تيرجع لو غوسور كيف ما كان حتى هنايا. من هنا تيرجع لو غوسور كيف ما كان حتى هنايا. تشوفونا تيرجع لو غوسور كيف ما كان. يعني لا دوري دو بيرتورباسيون هي هادي اللي هي 1 سنتيمتر. مزيان. راه ساهل داكشي. دونك دلتا تي هنايا بريم ايكالا à 1 cm. علاش غنحولوها للمتر فوا 10 على بيسونس موان 2 سور في. في حسبناها قبيله سي 4 فوا 10 على بيسونس موان 2. دونك اون سامبليفي ب 10 على بيسونس موان 2 10 على بيسونس موان 2 1 سور 4 اللي هي 0,25 h seconde. C'est ça. Pour confirmer. دائما calcul. Confirmer le résultat ديالك. دلتا تي. هذه هي la durée de perturbation. لحقاش هنا دلتا تي ديالاش دو لا ديفورماسيون. داك الشكل فاش ديفورما. صافي ديال التشويه ديال la durée de déformation. Cette déformation est-elle longitudinale ou transversale? J'ai suivi ta réponse. Donc إلا شفتي لاحظتي معنا في الكور الاول اللي دوينا عليه في الكور راه قلنا عندنا جوج ديال لي تيب ديال لي زوند. عندنا اوند كي لونغيتيدينال وعندنا اوند كي ترانسفيرسال. وباش نفرقوا ما بين لوند لونغيتيدينال و لوند ترانسفيرسال عندنا جوج ديال المعايير هي لا ديريكسيون دو بيرتورباسيون مع لا ديريكسيون دو بروباغاسيون. فاش تكون عندنا لا ديريكسيون دو بيرتورباسيون اي بيربونديكولير على لا ديريكسيون دو بروباغاسيون بحال لا كورد تنقولوا شنو واش ترانسفيرسال ولا لونغيتيدينال؟ راه باينه transversal. Au longitudinal فاش تكون عندنا la direction de propagation parallèle à la direction de perturbation. انا مثلا دابا انا واحد لو غوسور هنايا انا جبت لك نوريك ندير ليكزامبل كيفاش هاد القضيه هادي ديال لا perturbation.
دونك شوفوا دابا معايا، دابا هذا الغوصور، شوف فاش تندفعو ولا تتجبدو ولا تدفع. نورمالمون هاد لا ديغو هادي سي لا ديفورماسيون. ها حنا تنديفورميو الغوصور تتلقاو راه تيرجع الشكل ديالو. اوكي دونك هنا شنو تتكون عندنا؟ تتكون عندنا لا ديريكسيون دو بيرتورباسيون سي لو ميم مع لا ديريكسيون دو بروباغاسيون. دونك اشنو هاد لا ديفورماسيون لونغوتيدينال ولا ترانسفيرسال؟ ديفورماسيون لونغوتيدينال غنجوستيفيي باسكو غنديرو نجاوبو على question numéro 4. Donc عندنا la direction de quoi? De perturbation et mala est parallèle à quoi? À la direction de propagation. Sinon donc, on dit que l'onde مالها et longitudinale. مزيان نمشيو question numéro 5. مزيان قال لك déterminer le retard taux du point B par rapport au point A. بكل بساطة الأمر سهل جدا، غنمشيو لو بوان A ونمشيو لو بوان B. مزيان لو بوان A et le point B. غنحسبو لا ديستونس ما بيناتهم. ها لو بوان A لو بوان B، 1 2 3 4 5 6 7، يعني من هنا لهنا 7 سنتيمتر. دونك باش غنحسب طو شنو قلنا لو غوطار؟ on a toujours la formule ديالاش باش غنحسبو بلا la vitesse. دونك عندنا V est égal à D sur delta T، وهاد delta T هو T de A T de B moins T de A moins T de B، حيت من لو بوان من B vers A du point B par rapport au point B par rapport au point A. Alors donc هنايا اللي هي طو. مزيان دونك شنو تعطينا؟ طو إيكالا à D sur V. V تنعرفوها هي 0,04 اللي هي 4 في 10 à la puissance moins 2 متر بار سكوند. دابا راه دي راه حسبناها لا ديستونس ما بين، لحقاش هاد دي هادي هي ما بين لو بوان A و لو بوان B، لقيناها هي 7 سنتيمتر. دونك طو إيكالا à 7 fois 10 à la puissance moins 2 sur 0,04 ولا 4 fois 10 à la puissance moins 2 باش نسامبليفيو ب 10 à la puissance moins 2 مع 10 à la puissance moins 2 وغتبقى لينا إيكالا à 7 sur 4. دونك غنديرو ابليكاسيون نيميريك باش غنلقاو الفورمول. نديرو لابليكاسيون نيميريك اللي هي 7 sur 4 غتعطينا 1 طو égal à 1,75 h seconde bien sûr. 1,75 secondes. دونك وصلنا للنهايه ديال ليكزارسيس نيميرو 2. تنتمنى لكم تعاودوا تراجعوا هادشي بشويه، تنتمنى لكم التوفيق والسداد بعدا.
دونك عاودوا راجعوا هادشي بشويه عليكم. جوج ديال لي زيكزارسيس راه زوينين تنابليكيو لي فورماسيون اللي خدمنا في الكور، وهادشي غيمشيو عليكم ان شاء الله. وتابعوا الفيديو اللي ما حضرش الكور يعاود يشوف الفيديو ديال الكور. وان شاء الله مازال معنا دي زيكزارسيس دابليكاسيون وحدين اخرين باش عاد ندوزو لي زيكزامبل اللي تيكونوا في الامتحان ناسيونال. دونك شكرا لكم، ما تنساوش تبارطاجيو لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم، و باش تتابعوا الجديد ديروا ابوني. وها حنا تنبريباريو ان شاء الله باش دوزو الامتحان ديالكم على اكمل وجه وتجيبوا ان شاء الله لي نوط مزيانين.